زين انت يوميا جاي مرتك ما تطبخ لك. باكي حجي باكي. باكي. البارحه. البارحة رسالة. إيه؟ 8 الصبح تو طاب الدائرة. كان البارحة باكي اليوم. الباميه لك وهسه لحقنا على الباكي. طبخ اليوم. يستاهل ابو امير بامورك. نستاهل، كان احنا ما نستاهل. زوين خطيه يقعد صحين علي ماكو اكل. يمكن يعني زوين هو شلعة قلب. وعمو شو مرتبه يا ناس، متابعين سواها سلم ويقولوا لها والله حلوة انت مرتبه. الله عندك. ابو عميد، ابو عميد، والله يساعده بالامام على الله يساعد كل واحد يشتغل بهالجو. البدلة هي البدلة واحدة شتوية. عم انت بطل، والله بطل. هذا حجاب مال بنات هذا. هذا حجاب امي ببركة روح التعب يبردني. حجاب امك هذا. هذا الحجاب هذا سافرني عن الحار الشمس والسماء. زين انت شلون متحمل هاي البدلة؟ والعباس شادر ايش تسوي عجل شنو؟ الله يساعدك. على باب الله. يرزقك. وانت ما ادري يعني شو اقول لك. والعباس مجاهد بالحسين. مجاهد. بالشمس من الساعة 6 والله. الله يوفقك، تستاهل والله انت كل الخير، وان شاء الله الله يعوضك عن هذا التعب ويرزقك. هاي شنو؟ شو ما اريد. لا. الدعوة. يعني انت تشتغل بالحر وجان اخذ من عندك؟ انا يوميا لازم انا اعطيك. انا يوميا اصرف 100,000. يلا تعال. هاي فلوسي، هاي التعب كله على بطني تعال. ذابي. تعال خلنا اغديك هسه، تفضل. بخدمتك بخدمتك، تعال ادخل ادخل.